أنا مش جاي هنا أديك نصايح جاهزة ولا أقولك جمل محفوظة. أنا جاي أحكيلك عن اللي بيحصل جوا ناس كتير، ويمكن يكون نفس اللي بيحصل لك. اللي قلبه بيتعب من كتر الحب، وعقله بيسكت من كتر المحاولات. اللي عايش بين قلبه وعقله ومش لاقي نفسه. عارف لما تحس إنك بتتقطع نصين، قلبك بيقولك كمل، الحب يستاهل، وعقلك يقولك أنت بتهلك نفسك. تفضل عايش في صراع، كل يوم معركة جديدة. الصبح تبقى مقتنع إنك لازم تمشي، وبالليل تلاقي نفسك بتفكر فيه وعاوز تكلمه ولو حتى بكلمة صغيرة. اللي بيحب بصدق هو أكتر واحد بيتوجع. اللي عنده قلب طيب بيشيل كل حاجة جواه ولسه عنده أمل. بس المشكلة إن الطيبين دول بيتكسروا ببطء، يضحكوا قدام الناس ويعيطوا بالليل وهم لوحدهم. اللي حواليهم يشوفوهم أقوياء، لكن الحقيقة إنهم بينهاروا من جوه. أنا متأكد إنك مريت بيها أو على الأقل شفتها. تبقى بتحب حد بصدق وتلاقيه بيبعد، يبتدي يقل في الكلام، يقل في الاهتمام، يختفي يوم يومين أسبوع. انت تفضل مستني، تقول يمكن مشغول، لكن الحقيقة إن اللي عايز يلاقي وقت هيلاقي. وساعتها بتبتدي تتعلم حاجة، إن تجاهل اللي بتحبه بيوجع أكتر من أي كلمة جارحة. الغريب إنك في لحظة معينة تلاقي عقلك نفسه بيسكت، مش بيجادل، مش بيحاول يقنعك، يسيبك للوجع كأنه تعب هو كمان. تلاقي نفسك ساكت، لا بتعاتب ولا بتلوم. وده أصعب من البعد، لأنك بتحس إنك بقيت غريب جوا نفسك. ساعات تبقى محاط بالناس، أصحاب، أهل، شغل، وتضحك وتتكلم، لكن جواك في فراغ كبير، فراغ محدش قادر يمليه. لأن اللي انت عايزه مش موجود. اللي كنت مستني منه كلمة أو نظرة أو حتى ازيك اختفى. وساعتها بتكتشف إن الوحدة مش إنك تبقى لوحدك. الوحدة الحقيقية إنك تبقى وسط ناس ومفيش حد حاسس بيك. الناس بتفتكر إن الطيب ضعيف، لكن الحقيقة إن الطيب بيختار يسامح، بيختار يدي فرصة، بيختار يدي من غير مقابل. هو مش ضعيف، هو قوي لدرجة إنه قادر يدي رغم الجرح. لكن الطيبة لما تبقى زيادة عن اللزوم بتدمرك، تخليك تنسى نفسك وتخلي اللي قدامك يستغل ده. يمكن كل واحد فينا عدى بموقف خلاه يتعلم. اتجرح من حد كان فاكر إنه أقرب الناس، اتخان، اتنسى، اتباع، أو اتساب من غير سبب. والحقيقة إن الدروس القاسية هي اللي بتبنيك. يمكن تبكي النهاردة، لكن بعد سنين هتفتكر وتقول الحمد لله إن ده حصل، خلاني أفهم قيمة نفسي. في الآخر لازم تيجي لحظة تقول كفاية. حتى لو بتحبه، حتى لو قلبك مش قادر ينسى، لازم تختار نفسك. لأنك لو فضلت ضدي من غير ما تاخد هتضيع، وهتكتشف متأخر إنك كنت بتحارب لوحدك. البعد مش نهاية، ساعات بيكون بداية. بداية إنك تلاقي نفسك، بداية إنك تحب نفسك، بداية إنك تعيش لنفسك من غير ما تفضل متعلق بحد مش شايفك. عاوز أقولك كلمة أخيرة. اوعى تفتكر إن دموعك ضعف، اوعى تفتكر إن حبك غلط، اوعى تفتكر إنك وحيد. ربنا شايف، وكل وجع له حكمة. يمكن مش فاهم دلوقتي، لكن بعدين هتعرف إن كل اللي حصل كان علشان يقويك ويجهزك لحاجة أحسن. أنا مش جاي هنا أديك نصايح جاهزة ولا أقولك جمل محفوظة. أنا جاي أحكيلك عن اللي بيحصل جوا ناس كتير، ويمكن يكون نفس اللي بيحصل لك. اللي قلبه بيتعب من كتر الحب، وعقله بيسكت من كتر المحاولات. اللي عايش بين قلبه وعقله ومش لاقي نفسه. عارف لما تحس إنك بتتقطع نصين، قلبك بيقولك كمل، الحب يستاهل،
وعقلك يقولك انت بتهلك نفسك. تفضل عايش في صراع، كل يوم معركة جديدة. الصبح تبقى مقتنع انك لازم تمشي، وبالليل تلاقي نفسك بتفكر فيه وعاوز تكلمه، ولو حتى بكلمة صغيرة. اللي بيحب بصدق هو أكتر واحد بيتوجع، اللي عنده قلب طيب بيشيل كل حاجة جواه ولسه عنده أمل. بس المشكلة إن الطيبين دول بيتكسروا ببطء، يضحكوا قدام الناس ويعيطوا بالليل وهم لوحدهم. اللي حواليهم يشوفوهم أقوياء، لكن الحقيقة إنهم بينهاروا من جوه. أنا متأكد إنك مريت بيها أو على الأقل شفتها. تبقى بتحب حد بصدق وتلاقيه بيبعد، يبتدي يقل في الكلام، يقل في الاهتمام، يختفي يوم يومين أسبوع. انت تفضل مستني، تقول يمكن مشغول، لكن الحقيقة ان اللي عايز يلاقي وقت هيلاقي. وساعتها بتبتدي تتعلم حاجة، ان تجاهل اللي بتحبه بيوجع اكتر من اي كلمة جارحة. الغريب انك في لحظة معينة تلاقي عقلك نفسه بيسكت، مش بيجادل، مش بيحاول يقنعك، يسيبك للوجع كأنه تعب هو كمان. تلاقي نفسك ساكت، لا بتعاتب ولا بتلوم. وده أصعب من البعد، لأنك بتحس إنك بقيت غريب جوه نفسك. ساعات تبقى محاط بالناس، أصحاب، أهل، شغل، وتضحك وتتكلم، لكن جواك في فراغ كبير، فراغ محدش قادر يمليه، لأن اللي انت عايزه مش موجود. اللي كنت مستني منه كلمة أو نظرة أو حتى ازيك اختفى. وساعتها بتكتشف إن الوحدة مش إنك تبقى لوحدك، الوحدة الحقيقية إنك تبقى وسط ناس ومفيش حد حاسس بيك. الناس بتفتكر إن الطيب ضعيف، لكن الحقيقة إن الطيب بيختار يسامح، بيختار يدي فرصة، بيختار يدي من غير مقابل. هو مش ضعيف، هو قوي لدرجة إنه قادر يدي رغم الجرح. لكن الطيبة لما تبقى زيادة عن اللزوم بتدمرك، تخليك تنسى نفسك وتخلي اللي قدامك يستغل ده. يمكن كل واحد فينا عدى بموقف خلاه يتعلم، اتجرح من حد كان فاكر انه اقرب الناس، اتخان، اتنسى، اتباع، او اتساب من غير سبب. والحقيقة ان الدروس القاسية هي اللي بتبنيك. يمكن تبكي النهاردة، لكن بعد سنين هتفتكر وتقول الحمد لله ان ده حصل، خلاني افهم قيمة نفسي. في الاخر لازم تيجي لحظة تقول كفاية، حتى لو بتحبه، حتى لو قلبك مش قادر ينسى. لازم تختار نفسك، لأنك لو فضلت ضدي من غير ما تاخد هتضيع، وهتكتشف متأخر إنك كنت بتحارب لوحدك. البعد مش نهاية، ساعات بيكون بداية. بداية إنك تلاقي نفسك، بداية إنك تحب نفسك، بداية إنك تعيش لنفسك من غير ما تفضل متعلق بحد مش شايفك.